السلام عليكم. شنو غنقول لكم، ما كنتش باغا ندير شي فيديو، ولكن دابا صافي يعني وصلت لواحد ال niveau خايب، وصلت لواحد ال niveau خايب، ما بقيتش قادرة، ما بقيتش، ما النعاس ما بقاش كيجيني. عباد الله، واش هاد المغاربة هادو اللي دايرين في هاد المغاربة اللي دايرين تصاور في ال profil ديال باري، واش بعقلكم؟ واش اخوتي نتوما بعقلكم؟ واش نتوما جالسين تما كاينه في ديوركم عادي في المغرب، ما كاين حتى شي مشكل، درتو فيها كل، قالوا لكم خاصكم تساندو باري، c'est bon غادي تساندو باري. واش باري سانداتنا حنايا ملي كان داك التفرقع في مراكش؟ واش باري ساندات فلسطين؟ واش باري ساندات غزة؟ كلنا عارفين هادشي. واش نتوما بعقلكم؟ ودايرين انا اللي قتلني اننا حنايا كيف ما كنا حنا عرب ديما تنتعايروا، ديما تنتعايروا، ديما ديما تنتعايروا. الكلمة المخيره تيقول لك ارهابي. فين ما مشيتي تخدم، فين ما مشيتي باش تدفع des CV، فين ما مشيتي غير باش تاخذ شي حاجة، n'importe où، اي واحد تيتجنبك، اي واحد تيشوفك بواحد الطريقة وتي مزري اي واحد. وانتم دايرين لينا عباد الله دوك les photos في profil. واش هاد باري اللي نتوما مساندينها شنو دارت لينا في جانفيي؟ شنو داروا لنا على داكشي ديال شارلي ابدو؟ شنو داروا؟ وانتم مساندينهم. ما عرفتش انا واش كتفكروا ولا لا. واش عباد الله شحال دابا فلسطين باش نايض فيها الصداع؟ شحال من عام دابا ملي كنت انا صغيرة، واش jamais شفت شي واحد مساند فلسطين لحد الان الا les grandes pages؟ غزة شنو وقع فيها؟ العراق شنو وقع فيها؟ مات قتلوا صدام وما درتوش هاد الحالة. ما فهمتش انا، ما فهمتش انا، ما فهمتش. كتشوفوا داكشي بعينيكم وما عرفتش دايرين فيها كول، دايرين فيها شعب كول. راه غير بهيم نتوما، راه غير بهيم اللي دايرين ليا هاد التصاور ديال باري وهاد الزمر وهاد الشيء هذا. واش ما باغيش تحطوا ريوسكم في بلاصتنا؟ تتقولوا الغربة مزيانه، الغربة اجي قد عليها، الغربة اجي تشوف الناس كيفاش كيشوفوك فيها، اجي انت اللي عربي تشوف راسك كيفاش داير. كتخرج داير الزيف ما كيقدروش الا شافوك جالس في بلاصة ولا في المترو ولا شي حاجة تيبعدوا. كانت جالسة وحده تتنوض وتتخليك، ودايرين لينا نتوما هاد التصاور هذا مساندين فيها باري. ما عرفتش الضمير ديالكم ميت. ما فهمتش انا، ما فهمتش.